شوف شباب، اليوم عندنا لعبه الساعة بال5. اي، الساعة بال5 اليوم عندنا لعبه، اليوم لازم نروح هنا. عمالي ما عنده ولا ربع، يلا روح منا، روح الله ينطيك. هيك عاملت الطفل؟ طفل بريء جاي يطلب منك ربع، هيك تعامله؟ تقبل واحد؟ كذابين دولة. هو شنو كذابين؟ واحد من اطفالك تقبل هيك يسوون به؟ روح. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك عمي؟ عمي؟ عيوني، الله شلونك؟ يخليك. مشتاقين، شلونك؟ الله يخليك. فلوس الايجار صار لك شهر ما دافعهن، وانا معطيك مهله ورا الشهر ب3 ايام هلا تدفعهن، وانت صار لك هواي. الك مهله من الباكر، اذا ما تدفعهن تلم غراضك وتطلع. عمي، انا ما عندي، قاعد انا، منين اجيب لك؟ انا ابوك، هو مو ابوك عمي. عمي، هاي مشكلتك، عندك ما عندك، انا مأجر لك بيت ومعطيك اياه، تعطيني الفلوس غصبا ما عليك، من الك مهله من الباكر. انا ابو الايجار اجى وانا ما عندي فلوس، منين اجيب له؟ هذا ابوك هو مو ابوك. خلينا نروح صاحبي على بلكي يطلع عنده فلوس. اهو جا هذا امير، جا بس طلب فلوس. السلام عليكم. السلام عليكم امير. شلونك علاوي؟ شلونك؟ الحمد الله لله. يخليك. شلونك؟ علاوي، انا جايك بشغله. ابشر، قول. ابو الايجار جاني وما عندي ولا ربع بجيبي، اريدك شوي تساعدني، اعطيني الايجار وبعدين ارد لك اياه. والله تدري بي انا ما عندي ولا درهم، ويا دوب انا والوالد مكفين فلوس الايجار مال بيتنا، وحالتنا تعبانه، وانت تدري بينا ولا درهم عندنا. هسه شلون خي، شلون؟ والله ما ادري، بس انا جت ببالي فكره. تتذكر لما اجى الولد وطلب من عندك فلوس ربع وانت ما اعطيته وطردته؟ شوف رب العالمين شلون قلبها بيك وحاسبك. روح اعتذر من الولد احسن لك. اي والله صدق، تذكرت هاي الولد ده لو ما دافع عني. اي والله، روح اعتذر من عنده. اسف خي، اسف، خلنا نروح للولد اعتذر من عنده. يا روح.